اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. عاملين إيه يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة أنا عايزة أكلمكم عن الدعاء، وإزاي الدعاء ده ممكن يغير حياة بني آدم في ليلة واحدة. ممكن في وقت انتي مكنتيش متوقعاه، في وقت ربنا بس هو اللي عايزه. احنا طبعا كلنا بندعي في الوقت بس اللي حاسين فيه بأزمة، ولما نقع في مشكلة كبيرة، لحد ما انا اكتشفت انه كنز حرفيا. ومن يومها وانا بقول لاي حد بحبه: ما تضيعش المفتاح ده من ايدك قلبي. تعالى ابدا معاكي من الاول خالص، من النقطه اللي كلنا بنقع فيها حتى من غير ما ناخد بالنا، وهي اننا ساعات بنفكر في الدعاء كانه حل اخير، كانه طوق نجاه لما الدنيا تغرق بينا، مع انه المفروض يكون اول حاجه بنلجأ لها قبل ما الدنيا تقفل اصلا، قبل ما نتعلق بحد، قبل ما نلف وندور على حلول بايدينا. الدعاء هو اللحظه اللي بنفهم فيها معنى لا حول ولا قوه الا بالله، مش مجرد جمله بنقولها وخلاص. دي اللحظه اللي بنستشعر بيها معنى الجمله، وبيبقى احساسها بيسكن القلب. لما تحسي انك مهما حاولتي ومهما خططتي وفي الاخر مفيش حاجة هتتم الا باذنه هو، باذن ربنا، وقتها بس هتعرفي يعني ايه الدعاء هو اقوى سلاح في الدنيا. تعالي معايا كده، تخيلي عندك باب سري بيوصلك على كنز مليان بكل حاجة انت نفسك فيها: راحة ورزق وحب وصحة وهداية، كل حاجة كل حاجة. والباب ده من غير قفل، الباب ده مفتوح طول الوقت. كل اللي مطلوب منك تفتحيه وتدخلي. بس احنا ساعات بنقف قدام الباب ونتردد، بس احنا خايفين ندق الباب وبنقول مش مستاهلة يعني، او انا دعيت قبل كده ياما وما استجابش. مع ان الدعاء ملهوش شروط، ملهوش لبس معين ولا وضعية معينة، ولا حتى لازم تكوني في مود معين. الدعاء هو حالة قلب، مجرد احساسك انك محتاجة ربنا، دي لوحدها دعوة. حتى لو ما دعيتيش بكلمة يعني، هو اكيد ربنا حاسس بالنوايا. ساعات المشكلة بتكون في إننا بنستصغر طلباتنا، مع إن ربنا هو اللي قال: ادعوني أستجب لكم. قالها مطلقة كده، ادعوني يعني في الكبيرة والصغيرة، في الصح والصحة، في الفلوس والسكينة، في البيت والشغل، في القلق اللي مالي قلبك، وفي الحاجة اللي نفسك فيها من زمان وكسلتي تطلبيها. كل حاجة حلال ليكي تطلبيها وأكتر كمان. وربنا دايما بيحب العبد اللحوح اللي بيزن على الباب مش بيزهق. عايزاكي تصدقي بقلبك إن الدعاء بيغير القدر فعلا، مش كلام وخلاص ولا حكايات وخلاص، لأ دي حقيقة إيمانية. الرسول قالها بنفسه: لا يرد القضاء إلا الدعاء. يعني دعوة واحدة صادقة من قلبك ممكن تشيل مصيبة من طريقك أو تجيب لك رزق عمرك ما تخيلتيه. بس في حاجة لازم تاخدي بالك منها: إن الدعاء مش سحر، أو لما تدوسي زرار كده كل حاجة هتتحقق. أنا محتاجة الحاجة دي دلوقتي، يبقى دلوقتي خلاص. بنحسبها حسابات البشر. لازم تعرفي إن الدعاء رحلة طويلة فيها صبر ويقين وتعلق بالله، مش بالحاجة اللي بتطلبيها. وده الفرق ما بين دعاء بيغير حياته واللي بيحس إنه دعا ومفيش فايدة. الأول قلبه متعلق بربنا، حاسس إنه بين إيدين الرحمن، أيا كان بقى يعني اللي ربنا يعمله له، ربنا ميعملش غير كل خير. وعايزاكي تبقي متيقنة بده. الشخص التاني بقى مش مستمتع بالرحلة والقرب من ربنا، هو عايز حاجته بس، مش شايف حاجة قدامه غيرها. لأن لو استشعرتي الحالة دي وانت بتدعي من قلبك ورايحة لربنا وبس: أنا مش عايزة حاجة يا رب غير إني مسلمة لك أمري، بتبقى أحسن بكتير من إنك تدعي وخلاص أنا عايزة الحاجة بتاعتي وخلاص كده. خلي الدعاء عادة قلبية يومية. وانتي ماشية في الشارع ادعي، وانتي بتطبخي تدعي، وانتي بتلبسي ادعي، حتى وانتي بتشربي كوباية الشاي دلوقتي وانتي قاعدة تتفرجي عليا ادعي. حسي ان كل لحظة فيها فرصة انك تتواصلي مع ربنا. دي حاجة ربنا محرمش منها حد، كلنا عندنا المفتاح بنفس الشكل وبنفس السهولة. وفي حاجة كمان تحفزك أكتر، وهي أوقات استجابة الدعاء، اللحظات اللي ربنا فتح فيها الباب على آخره. زي مثلا توقيت السحور اللي هو قبل الفجر، لما كل الدنيا بتبقى نايمة والسما بتنور بالدعوات اللي طالعة من القلوب. وزي الوقت لما الدنيا مثلا فيه بتمطر، لما الأرض بتتروى والرحمة بتنزل معاها. وزي وقت السجود طبعا لما تبقي في أقرب نقطة من الله. وزي بين الأذان والإقامة لما السما بتبقى مستنية تسمعك. كل دي فرص ذهبية، لو خدتيها عادة هتلاقي نفسك حتى من غير ما تحسي كل يوم بتدعي وتلحي وتفتحي قلبك، وهتحسي إنك مطمنة ومش لوحدك. وفي نقطة مهمة جدا لازم أقولها لك: أوقات كتير إحنا بنستعجل الإجابة، وده طبيعي لأننا بشر وقلبنا مستعجل بطبعه. بس لازم تفتكري دايما الاستجابة ليها أشكال، مش شرط الحاجة تيجي زي ما طلبتيها بالحرف. ممكن تيجي في شكل تاني، ممكن ربنا مثلا يبدلها لك ممكن ربنا مثلا يبدلها لك بحاجة أحسن، أو يحميكي من حاجة كانت هتحصل لك وانتي مش عارفة، أو يحوشها عليكي في الآخرة ككنز غالي جدا. لكن في كل الحالات الدعاء ما بيضيعش أبدا، ولا حرف بيطلع منك بيضيع في الهوا. كله بيوصل وكله بيتسجل وكله بيترجم لخير، حتى لو انتي مش شايفة ده دلوقتي. عايزة أقولك لو في حاجة واحدة اتعلمتها في حياتي، فهي إني لما وقعت وقعات كتير، ولما اتعلقت بناس وطلعوا
ملهمش أي أهمية خالص. ولما كنت حاسة إن عايشة تايهة ومش فاهمة ليه الدنيا بتعمل فيا كده، اكتشفت إن كل مرة كنت بدور على حد أشتكي ليه، أو حضن أتشمي فيه، أو حتى كلمة تطبطب عليا، كنت بنسى إن اللي خلقني هو الأحن والأقرب، هو اللي فاهم كل وجع حتى لو ما قلتهوش، حتى لو مدارياه بضحكة كبيرة قدام الناس، بس أنا جوايا موجوعة ومش حاسة بأي حاجة. الدعاء ده خيط بينك وبين السما، كل مرة تقطعيه وتنسيه بتحسي بتوهان أكتر، بتحسي إنك في فراغ، بتحسي إنك مش فاهمة نفسك ولا فاهمة اللي بيحصل حواليك. أنا واحدة مثلا كنت بفتكر إن لازم أدعي وأنا متوضية بس، أو في قيام الليل، أو مثلا بحفظ أدعية معينة عشان ربنا يسمعني. وبعدين فهمت إن الدعاء أبسط وأعمق وأحن بكتير من كل ده. الدعاء مش محتاج اتيكيت ولا بروتوكول معين نمشي عليه. الدعاء بس محتاج قلب، قلب عريان قدام ربنا، قلب صادق حتى لو مش عارف هو هيقول ايه بالظبط. عارفة لما تقعدي كده مع صاحبتك المقربة تفضفضي من غير ما تحضري أي كلام ولا تفكري في ترتيب الجمل، بس الفرق هنا إنك بتتكلمي اللي خلقك، اللي عالم بحزنك من قبل ما تحكي، اللي شاف دمعتك قبل ما تنزل، اللي فاهم جواكي ايه ونيتك ايه، حتى لما تعملي فيها مثلا القوية اللي مفيش غيرك تضحكي طول الوقت. تحكي بقى لربنا كل حاجة في حلوها ومرها، بتعبها وفرحها. كنت بقعد أتكلم مع ربنا، كنت بقعد أقول له يا رب أنا زعلانة، يا رب أنا تايهة، يا رب أنا خايفة، يا رب نفسي في حاجة ومش عارفة أطلبها إزاي، يا رب حتى لو الحاجة دي مش من حقي أو مش لصالحي علمني أتصالح مع الواقع، بس ما تحرمنيش لحظة القرب منك، ما تحرمنيش من الإحساس إني مش لوحدي في الدنيا دي. وسبحان الله، لما فهمت ده بقيت بحس إن حتى لو الدنيا كلها قفلت في وشي، في باب سما دايما مفتوح، باب ملهوش مواعيد ولا حجوزات ولا شروط، باب ما بيقفش في وشي حتى لو غلطت، حتى لو بعدت، حتى لو كنت عاملة مليون ذنب، باب ما بيحرمنيش منه. وده اللي فرق في حياتي كلها. الدعاء حاجة أكبر بكتير من كلمة يا رب اديني كذا. الدعاء هو إنك تحطي قلبك كله بين إيدين ربنا من غير حسابات، ومن غير ما تفكري في النتيجة أبدا. لأن الدعاء مش زي المعادلة الرياضية ولا عملية تجارية. الدعاء حالة حب بينك وبين ربنا. في حاجة تانية مهمة جدا، ساعات بنحس إننا مش عايزين ندعي، أو جوانا يقين مهزوز كده، لأننا بشر، كأننا بندعي عشان نعمل اللي علينا وخلاص، مش عشان فعلا واثقين إن ربنا هيستجيب. وده لازم نواجهه مع نفسنا بصراحة، لأنك لو مش مصدقة إن ربنا قادر، يبقى بتدعي ليه أصلا؟ ومش حاسة إنه شايفك قريب منك أكتر من أي حد، يبقى الدعاء هيكون مجرد روتين مش علاقة قلبية حقيقية. عشان كده قبل ما تدعي جهزي قلبك بصدق، وإنه يوقن إن في رب كريم بيحب يسمعك. ربنا ما بيزهقش منك ولا من طلباتك حتى لو طلبتي نفس الحاجة مليون مرة. وحاجة أخيرة، افتكري دايما إن الدعاء مش حاجة لحظية، الدعاء رحلة ممتدة. ممكن دعوة النهاردة تحميكي بعد 5 سنين، ممكن دعوة بتنامك على مخدتك بالليل وانتي زعلانة تفتح لك باب رزق عمرك ما حلمتي بيه. وممكن كلمة يا رب قلتيها من قلبك على غفلة تبقى سبب في تغيير قدرك كله. وفي الآخر عايزة أقولك إن كل كلمة قلتها هي طالعة من قلبي ليكي، كل اللي حاسة بيه دلوقتي أنا عشته لحد ما قلبي اطمن وهدى، حتى لو الدنيا فضلت زي ما هي، لأن فهمت أخيرا اللي ماسك أمري مش الظروف ولا الناس، اللي ماسك أمري هو الله. ربنا اللي قال بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعي. صدق الله العظيم. قريب جدا وقريب قوي، قريب حتى من دقات قلبك. خدي وعد على نفسك النهاردة كل يوم، حتى لو كلمة واحدة، حتى لو يا رب، حتى لو مش عارفة تقولي ايه، المهم تروحي عند الباب وتخبطي. ربنا عمره ما هيسيبك على الباب أبدا إلا وهيجبرك.